السلام عليكم ورحمة الله. لازم تعرف شوية l'estimation تاع le carburant. شوف كيما هنايا كي يكون جديد في السياقه ربك نخاف نمشي هكذا، وهي صح تخاف تمشي هكذا، تخاف l'aiguille هكذا، تخاف تمشي هكذا. وشنو انا رايح نقطع به مسافة من المنزل؟ رانا في ولاد فايت هنايا، رانا في ال plateau sud، الهضبه الجنوبيه، ولاد فايت. رايح نقطع به مسافة حوالي 18 19 كيلومتر، ممكن قل شوية ممكن moins. هاوليك شوفوا راه هاوليك عندي. دوك كي نلحق الخدمة نعاود نفيلمي ونشوفو. هيا à tout à l'heure، السلام عليكم. Voilà راني قطعت 15 كيلومتر، هاو في الطابلو 15 كيلومتر قريب ونص، ومازال لي شوية مشيه. هاوليك زاد تراجع، زاد هبط شوية كيما راكم تشوفوا. Donc مازال لي راني في سيتي مالكي، مازال لي environ 4 5 كيلومتر اقل، بالك 4 كيلومتر هكذاك environ باش نلحق المقر العمل تاعي. هيا في امان الله، السلام عليكم. هاي لك نفطر، دوك ندخلو للنفطر. على حسب الناس اللي عندهم خبره في هذا المجال، هكذا نزيد نقدر نعاود نولي به للدار.